سلام بنات، سلام les mamans، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين مزيان، بخير وعلى خير. فيديو جديد على القناه، روتين جديد كيف ديما. هاد النهار هذا اخر نهار في رمضان، قلت ضروري نشاركو معاكم، surtout انني كنت وجدت فيها هكا بزاف ديال الشهيوات وبغيت هكا نبارطاجيهم معاكم. كيف كيبان لكم، كانوا جايين عندي ضياف هاد النهار هذا، واول حاجة كنبدا بها هي التخمال ديال الدار وداكشي كنبدا به، عاد كندخل la cuisine. قول لي شكون اللي كيدير فحالي. المهم انا هنا بديت في الصالون كيف كيبان لكم. المهم انا كنت كنهضر في الفيديو وما كانش كيتسمع، داكشي علاش عاودت لكم هكا بالهضره. المهم قلت لكم جمعت هكا البيت ديال البنات حتى هو. المهم تما كاين الحوايج خصهم يتطواو، الحمامات ضروري كندوزو موراهم. المهم انا راه كنت دايرة لهم ال produit وكنخليه واحد شي شويه، après عاد كنحك les toilettes حاشاكم وداكشي. المهم تما كنت مسحت الدجاج، حيدت الدجاج هو عليا هو الاول وصافي. وهنايا الدار راني كنخمل فيها كاملة كيف كيبان لكم. هنايا ال séjour حتى هو دوزت l'aspirateur، كنحل هكا باش تشمش، surtout دابا هاد الايامات هادي راكم عارفين كاينه الشميشه زوينه. واش عندكم شي صهد نتوما ولا والو؟ المهم حنايا راه شبعنا صهد صافي. هنايا كنخلي هكا الدار وكندوز هكا هنايا الحمام كيف قلت لكم كنت دايرة له ال produit، donc حكيتو. ما بغيتش هكا نشارك معكم الروتين بزاف وداكشي، surtout راكم عارفين ملي كيكون جايين عندنا الضياف راه ما كيبقى الوقت لحتى شي حاجة الصراحه. وحيت كنت غبرت عليكم قلت علاش لا ما نشاركش معكم النهار ديالي وصافي. المهم غير سمحوا لي صافي، داكشي داز مزروب وهذا، mais حاولت هكا ندير لكم لقطات وصافي. المهم من بعد ما جمعت الدار وداكشي كنت مشيت هكا تقديت داكشي اللي خاصني. عارف كيعجبكم هكا نشارك معكم les courses وداكشي اللي خديت، قلت علاش لا ما نشاركوش معكم، surtout هادشي اللي كنت خديت هاد النهار حاولت هكا كامل استعملته، كنت محتاجه داكشي علاش هكا شاركته معكم. هنايا كنوريكم هذيك الخلطة ديال الدجاج. المهم كنت درتها هكا في العشاء، كيعجبني الصراحة انا داك الدجاج هكاك بهذيك كنور كتكون فيها ديك ال sachet وكتخشيو الدجاج، ديروا العطريه وديروه في الفران صافي، كيطيب لكم الزبدة وكيطيب زوين الصراحة. هنايا هاد الخلطة هذه ديال الشاورما كنت اول مرة كناخذها، واعرة واعرة بزاف، كتخلي كيجيكم le goût ديال الشاورما. surtout انا كنت استعملتها هنا في la vidéo، غادي نشارك معكم الوصفة، vraiment زوينة، لقيتوها غير خذوها. و bien sûr ما كتستعملوهاش كلها في دقه، راه كتبقاو تاخذوا منها غير معلقه هكا صغيرة، و à chaque fois كتحتاجوها كتبقاو كديروا منها. المهم كانوا هادو هما les courses ديالي شاركتهم معكم. تما كاين هذاك اتشي غزال داك الليموني، المهم كيخلي الريحة فنه. وهذوك كنت خديتهم من بين pâte filo وهذوك les tacos الصغيورين صافي. هنايا الخلطة ديال الشاورما كيف شفتوا درت منها غير شي شوية. هما كيكتبوا لكم اللور الطريقة اللي شنو زعما تضيفوا معاها. المهم كيقول لك ضيفوا معاها هكا دانون مسوس وديك العطريه فقط، لا ملحة لا حتى شي حاجة. والزيت انا كنت ما صورتوش معاكم صافي، كتخلطوها. وانا كنت بديت بها هي الاولى هكا شرملتها. راكم عارفين كل ما هاد الخلطات هادو كيبقاو مشرملين كل ما كيجيو مزيان صافي. هنا كنت درتها في الثلاجة وخليتها de côté. دزت هنايا كنصايب واحد الكاطو اللي ساهل كيف قلت لكم في الاخر ديال رمضان راه كتبقاو غير ديروا غير الساهله الصراحة صافي، كنعياو ما كيبقى عندنا الجهد حتى شي حاجة صافي. هنايا شديت هذيك ال pâte filo ودرت بها واحد الكاطو صراحة ساهل وزوين. المهم كتشدوها هكا كتقطعوها، كتحاولوا هكا تقادوا ليها تقادوها مزيان. المهم قطعتها هكا على جوج ودرتها غير في هذاك ال moule الصغيور. المهم انا هذا ال moule هذا راه هز ليا ديك ال pâte filo كاملة صافي. راه تقدروا تكونوا شفتوا هاد الحلوة هذه في انستغرام ولا تيك توك. المهم راها معروفة، هاد ال crinkle cake كيجي لذيذ وكيجي بنين وكتبدلو على les cakes اللي معروفين وعلى البقلاوه وعلى داك الشيء اللي كنعرفو ديال ديما. المهم هنا كتحاولوا تشدوا ديك pâte filo ديالكم وتكمشوها فحال كيف باين لكم في الفيديو. المهم كتجي على هذا الشكل هذا. المهم انا راه كان باقي عندي الخوا، donc زدت هذاك الشيء اللي كان باقي ليا. صافي هنا كندخلوها هكاك الفران بلا حتى شي حاجه، ما كدهنوها ما والو، كتدخلوها حتى كتحمر ليكم عاد كتخرجوها. ملي كتخرجوها كدهنوها بالزبيده والزيت كيف كيبان لكم في الفيديو. كتعاودوا ترجعوها ديك الساعات، تحاولوا تدخلوا فيها ديك الزبدة مزيان، وكتعاودوا ترجعوها للفران واحد 10 دقائق حتى كتحمر ليكم. المهم هنا la crème اللي غادي تحتاجو فحال crème pâtissière، كتشدوه تما كاينه واحد 250 ml ديال الحليب وجوج بيضات، كاس هكا ديال السكر، واحد la vanille كيف كيبان لكم، وكتخلطوا كلشي مع بعضياتو. المهم السكر كيبقى على حسب الحلاوه، انا درت كاس ونص، تقدروا ديروا جوج كيسان، تقدروا ديروا غير كاس واحد. المهم راها ما كتجيش حلوة بزاف. صافي هنا درت واحد ال vanille وكنخلط كلشي مع بعضياتو مزيان كيف كيبان لكم. صافي كتحاولوا غير تخلطوا غير كيندمج لكم داكشي مع بعضياتو. وصافي هنا كنخرجوا هذاك le cake ديالنا من بعد ما كيتحمر. شوفوا هنايا راه كيبان لكم راه محمر مزيان، حاولوا تشوفوا واش طايب من التحت وهذا. وصافي كتخويو عليه داك الخليط اللي وجدنا، راه vraiment كيجي بنين وكيجي croustillant من الفوق معلك من التحت. المهم غير جربوه على حسابي، كتحاولوا توزعوا مزيان هذاك الخليط وكتعاودوا ترجعوه عاوتاني للفرن واحد 10 دقائق ربع ساعة. المهم راه ساهل وما كياخذش معكم الوقت، واخا يبان لكم فيه les étapes بزاف وداكشي، mais راه ساهل. صافي une fois كيطيب لكم هنا غادي نخليه هنا راه طاب. كتشوفوا ديك الكريمة ديالكم راها شدات راسها. صافي كتخرجوا، une fois كتخرجوا كتخويو عليه le sirop اللي كتكونوا وجدتوه. بالنسبة لل sirop انا درت فيه كاس ديال السكر مع كاس ديال الماء، ودرت ليه شوية نقيطات ديال المزهر، sinon ديروا هكا الحامض ولا المهم نتوما باش كيعجبكم تنسموا. حاولوا تدخلوا داك ال sirop مزيان باش تشرب ليكم. صافي هنا كان عندي déjà كاوكاو مقلي ومطحون، ضفتوه هكا من الفوق. كان عندكم pistache، عندكم اللوز، كركاع، المهم اي نكهة اي goût بغيتو كديروا هكا من الفوق، وها الكاطو ديالكم واجد. صافي انا كنت هنا درت une soupe هكا chinoise، كتجي ساهله حتى هي ولذيذه. هكا فيها البورو، واحد خيزو محكوك، و les fruits de mer، calamar، crevettes، وصافي. وكان هكا كنخليها طيب. دزت باش كندير une salade هكا رافق بها في الفطور ديالي. المهم هاد la salade هادي راه معتمدة عندي، وراه تقدروا ديروا فيها اي حاجة اللي بغيتو. المهم هنايا كنت كنصور لكم وبنتي كانت كتهضر كتقول لي ماما واش الناس ما كيعرفوش يصايبوا ال salade؟ قلت لها لا راه بنتي راه كيعرفوا يصايبوا ال salade، mais كل واحد وطريقته، كل واحد وشنو كيدير فيها، كل واحد وشنو كيبغي يزيد. المهم حنا كنبقاو هنايا كنبقاو غير افكار كنعطيوهم لبعضياتنا، كنشاركوهم مع بعضياتنا وصافي. المهم la salade ديالي درت فيها هكا ال mangue، avocat، tomates cerises، thon، درت هذوك les haricots rouges هكا، كروفيت زوقتها. صافي هنايا كنت كنوجد، كنحاول هكا ملي تكون عندي شي عراضه ولا شي حاجة كنحاول صراحة نوجد على تيساع باش هكا ما كنتدركش بالوقت، وكنحاول تحاولوا تكايسوا على صحتكم وديروا داكشي اللي ساهل واللي ما غاد une fois غير كتكون عندكم l'organisation مزيان. صافي راه كتتقادوا وقتكم. صافي كذب عليكم كذاب تقولوا راه غادي تدركوا ولا شي حاجة. une bonne organisation كتعني راه الفطور ديالكم ولا الغدا ديالكم ولا العراضه ديالكم كدوز مزيانه. صافي هنا زوقتها هكا بواحد les tranches ديال ال fromage ولا la sauce كنضيفها هكا من بعد. هنايا الخبيزات ديالي المعتمدين عندي. صافي وهنايا ديك الشاورما اللي كنت شاركت معكم قبيلة، اخر حاجة هي اللي درتها. صافي دزت كنقليها هكا فوق العافية. بالنسبة للعافيه تكون هكا مجهده باش ما كيطلقش لكم الماء وكتجيكم محمرة وكتحمر معاكم. صافي راه الشاورما vraiment كتجي بنينه ولذيذه. انا درتها في هذوك الخبيزات ديال الطاكوس ديال بيم، دوك الصغيورين vraiment زوينين وهكا cute، كتاخذ وحيده صافي كتجيك زوينة ولذيذه. المهم انا ها هما الشكل كيفاش درتهم، حاولت هكا نحمرهم وعاد حطيت عليهم، درت لهم هكا la sauce algérienne وديك الشاورما ديالي وشوية الفرomاج من الفوق، كيجيو vraiment هكا زوينين العراضات ديالكم. كان هذا هو le menu كيف كيبان لكم. المهم انا قلت لكم راه كنحاول une fois اللي وجدتها كنحطها de côté. ونتمنى هذا النهار هذا يكون عجبكم وتكونوا دوزتوا عيد مبارك سعيد، وتهلاو في راسكم، والى فيديو مقبل ان شاء الله. بسلامه.